जुम्मों की नमाज के लिए खुतबा इस वक्त जारी है। ها هو جنود الشهر الأخير قد بدأ. هذا موسم المتسابقين، هذا سوق العابدين، هذا هو موسم المجتهدين. لقد كان صلى الله عليه وسلم يقتدي بها أيام احتفاء يزيد فيها من العبادة ما لا يزيد في غيرها من أيام الشهر. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم يضاعف العمل بالعشر الأخيرة، يجتهد فيها ما لا يجتهد في غيرها. تقول عائشة رضي الله عنها: كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. كان إذا دخل العشر شد مهجره وأحيا ليله وأيقظ أهله. فالله الله يا عباد الله، تغنم ليلة هي خير ليالي العام. العبادة فيها تقضي عبادة أهل الشهر. ليلة عظيمة البركات كبيرة الخيرات بما يتنزل فيها على العباد من عظيم المنح الربانية وجليل النفحات الإلهية. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. يكتب ربنا جل وعلا ما هو كائن من أعمال العباد إلى ليلة القدر الأخرى. أخبر صلى الله عليه وسلم أن من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فحري بمن التمسها وأدركها أن يطيب ولا يطيب، وأن يفرح ولا يحزن، وأن يسعد ولا يشقى، أن يظفر بمرغوبه، أن يفوز بمطلوبه ومناه. وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ادعوا الله جل وعلا في الحال والإصرار أن يجعلكم من عباده الصالحين ومن عباده المتقين. فإن من كريم الله على عبده بعد الطاعة أن يرزقه انشراحا في صدره وسعة في باله وسكونا في نفسه وحياة طيبة وغنى عما في أيدي الناس. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، قدر الأقدار والأيام ولياليها، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، أوشكت أيام رمضان على الرحيل بعد أن سعد بها أهل الإيمان، أودعوا فيها ما استطاعوا من عمل صالح، كانوا يتنافسون فيه على ما يقربهم إلى ربهم ويرفع درجتهم ويعلي مكانتهم. إن لهذه الأيام مشاعر عظيمة يعز على المسلم فراقها ويعظم في قلب المؤمن غيابها. هنيئا يا عباد الله لمن أخذها بجد ونافس فيها، هنيئا لمن تقلب في أيامه بين صيام وقيام وقراءة للقرآن وعمرة إلى بيت الله الحرام وصدقة وإحسان. فرص عظيمة من نافس فيها ربه ومن تقاعس عنها خسر الدنيا والآخرة. عباد الله، إن من سعة رحمة الله جل وعلا وكريم فضله على